منيح البيت ما في شيء ليكو. أنو بيت؟ يعني شو بدي أقول لك، متنقور على الحيطان شوي، أنا راح أصلح لك إياها. معتز الله يخليك خلينا نروح. يزعوا بروح طب حالي بالأرض بس ما يقولوا عني نازح. أنا بصلحه بيومين. اشتغلت. لأنه أصحاب البيوت تركوا كل شيء وراهم ومشيوا. زينة، في حدا عندك؟ تعي اطلعي، جبت لك الاستوديو كله. ما كنت عرفان الصيد هالقد بيسلي. كثير حلو. يا عالم في حدا هون؟ يا اختي اطلعوا قبل ما يهجموا. لكن استناها تموت هون وعم بتفرج عليها؟ تعدي يلاقي العجايب بس ما نترك هالبيت. لك وينك هون؟ بدنا نروح لهونيك وبدنا نبلش من اول وجديد. متخيلة صوت البحر يكون قريب مننا؟ وإنه الشام ما ناقصها شي غير البحر لتكون أحلى مدينة بالعالم.